محمد ربه بالمدح المتعمد، لسان الشاعر يتحمد ربه بالمدح المتعمد، للهادي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، أشرف خلق الله وطهرها وأعظمها سيره وأعطرها وعلاها منسب وقدرها صلى الله عليه وسلم، أرسلها المولى للعالم رحمة لا ظلم ولا ظالم، اسلم تسلم تصبح سالم صلى الله عليه وسلم، أشجع من فوق المعمورة واكرم كف واجمل صورة، قرآن المولى دستوره صلى الله عليه وسلم، هاجر من مكة إلى طيبة ينشد للإسلام الهيبة، فيها الحلم وفيها طيبة صلى الله عليه وسلم، أنقذ بالإسلام الأمة عدل وحلم وعزم وهمة، لو حد في راسي قمة صلى الله عليه وسلم، ألفاظ العالم أدبها وارسال أخلاق وهذبها، بالوحي المنزل رتبها صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم.